بالتأكيد مثل هكذا حالات يعني لا نتمنى أن نشاهدها في عالمنا الرياضي، ونتمنى طبعا السلامة والعودة من جديد بأسرع وقت مع الزملاء. ولكن لدينا صاحب الدار بلدية البصرة يريد العودة من خلال هذا الشوط، لا زال يحاول ولكن مخالفة تحتسب لمصلحة بلدية البصرة. حصل على كثير من المخالفات ويريد أن يسجل، وهدف، هدف نعم يسجل لمصلحة فريق بلدية البصرة 18-11. إذن يسجل بهذه الدقائق وهدف على فريق الكوت، يسجل هدف 19-11 الآن لمصلحة فريق الكوت بشكل ممتاز لفريق الكوت من خلال تفوقه في هذا اللقاء وفي هذا الشوط. وبالتالي نشاهد فريق الكوت أفضل وأحسن وأكثر نشاط وحيوية من خلال هذا اللقاء، ولكن نشاهد ونتابع بالنسبة لفريق بلدية البصرة صاحب الدار. هسه يشعل النار من خلال هذا الشوط وكرة أمامية ولكنها غادرت إلى الخارج، خارج الميدان. فريق الكوت قدم موسم جيد جدا لغاية الآن عن طريق كرار حيدر وحسين علي حمزة ورائد عبد زيد وأيضا مصطفى وكرار حيدر ومحمد أحمد وأحمد مكي والأسماء الأخرى. أسماء يعني فريق الكوت اللي جعله متفوق هو بسبب ضمه للاعبين دوليين، وسبق وأن حققوا هدف رائع يسجل لمصلحة الكوت بشكل ممتاز. هدف يصلون إلى الهدف 19 أو ربما 20 لمصلحة فريق الكوت. تفوق واضح لفريق الكوت من خلال هذا اللقاء. مناولات لا زالت مستمرة، فريق الكوت يبحث من خلال هذا اللقاء أن يسجل هدف، يبحث للأمام فريق بلدية البصرة، ولكن الصافرة ومخالفة لمصلحة فريق بلدية البصرة. المؤمن رؤوف لكن عادت من جديد سريعة، فاست بريك للكوت، حاول ولكن أيضا صافرة ومخالفة وخطأ يأتي لمصلحة فريق الكوت في هذه الدقائق. محمد وزير والأسماء الأخرى لفريق الكوت. تعود الكرة سريعة من جديد، عادت لمصلحة فريق الكوت في هذه الدقائق، يبحث عن طريق علي طارق والأسماء الأخرى، ولكن الكرة غادرت، عادت سريعة من جديد لمصلحة فريق بلدية فريق الكوت. حسين علي حمزة ومحمد وزير والأسماء الأخرى مع علي طارق. مناولات للأمام، يبحث، يريد هدف. الله على رائد عبد زيد، يسجل هدف رائع جدا، يسجل عن طريق رائد لمصلحة فريق الكوت بهذه الدقائق. هدف يسجل، يصلون إلى الهدف نعم 21 مقابل 11 لمصلحة فريق الكوت. 21 مقابل 11. إذن
لمصلحة فريق الكوت. التفوق واضح لهذا الفريق من خلال هذا اللقاء ومن خلال حتى هذا الموسم وما يقدمه من مباريات نادي الحشد. طبعا فريق دياله اللي فاز قبل هذه المباراة وبالتالي وصل للنقطة 12 متصدر بشكل مؤقت. ننتظر الحشد طبعا حامل اللقب نادي الحشد، وأيضا ربما الجيش وحتى نفط البصرة أيضا للأمانة نادي مميز وجيد جدا، ولكن الله على التصدي. بالسلامة إن شاء الله، بالسلامة إن شاء الله لحارس الكوت. تحدث عن فرق بالنسبة لنفط البصرة، يعني نفط البصرة اللي يعني من خلال 4 مباريات لعبها تمكن من أن يسجل يعني 126 هدف مقابل 103. بالتالي أيضا نفط البصرة يعني رغم خسارته في مباراة اليوم ولكن يبقى فريق قوي، وحقيقة قدم مباراة جميلة قبل هذا اللقاء مع فريق دياله. ولكن الكوت يريد المنافسة على المراكز المتقدمة في جدول الترتيب. الله، كرة رائعة وجميلة ولكنها لم تصيب الهدف، عادت لمصلحة بلدية البصرة في هذه الدقائق. بلدية البصرة في هذه المواجهة يريد العودة من خلال هذا الشوط. بالنسبة لبلدية البصرة مناولات لا زالت للأمام، يحاول صافرة مخالفة حكم المباراة أمير غانم وحسين علي من مدينة القاسم. كرة للأمام، حاول فريق بلدية البصرة بهذه الدقائق عن طريق الأسماء المتواجدة من زيد جعفر ومرتضى عمران. للأمام موسى الكاظم اللي سبق ولعبوا منتخب ناشئين العراق بكرة اليد. هنا يحاول للأمام ولكن هل فيها مخالفة؟ فيها مخالفة نعم، لمصلحة فريق بلدية البصرة. حصلوا على مخالفات كثيرة. أمين حرون لعبت بشكل سريع، الكرة لا زالت تحاول فيها ولكن شوف كثير فريق بلدية البصرة يحصل على كثير من المخالفات وبالتالي عليه أن يستغلها ويستثمرها ويسجل من خلالها أهداف. ولكن نشاهد أيضا حائط دفاعي ممتاز بالنسبة لفريق الكوت، فريق الذي أيضا يعني لا شك أنه قوي جدا من كل الجوانب. هنا محاولة ولكن كانت قريبة أن يسجل فريق الكوت، ولكن بالتالي يحصل على رمية جزائية للكوت الآن بهذه الدقائق. وهدف إذن يسجل لمصلحة فريق الكوت بشكل ممتاز. سجل فريق الكوت يحقق أسبقية وتفوق واضح من خلال هذا اللقاء. بالنسبة لفريق الكوت يبدو هو الأقرب للانتصار من خلال هذه المواجهة، هذا ما نشاهده بالنسبة لفريق الكوت. من جاسم حيدر لزيد جعفر، جاسم حيدر وزيد جعفر. زيد جعفر مع كرار حمود ومحمود عبد الزهرة، الأسماء الخبرة المتواجدة مع بلدية البصرة. ولكن هنا محاولة ولكن التصدي حاضر. كرة من جديد لعبت بشكل سريع للأمام ولكن كرة من جديد أحمد مكي. الأسماء الأخرى اللي موجودة بنادي الكوت تقدم مستوى جيد، وهذا ما يجعل الكوت
متفوق من خلال هذا الموسم ويريد أن ينافس على المراكز المتقدمة بجدول الترتيب، ولكن هنا محاولة تأتي لمصلحة بلدية البصرة صاحب الدار، يريد العودة للأمام، يحاول وهدف، ولكن فيها صافرة ومخالفة قبل ذلك لمصلحة فريق بلدية البصرة. من جديد يحاول يبحث، يريد مخالفة أخرى، مخالفات كثيرة حصل عليها بلدية البصرة ولكن لغاية الآن لم يستثمرها بالشكل المطلوب والشكل الصحيح. كرة من جديد بلدية البصرة من هناك، رمية الآن لمصلحة بلدية البصرة من هناك، يريد يبحث، يحاول بلدية البصرة يحصل على كثير من المخالفات، وبنفس الوقت نشاهد يعني حائط دفاعي، تمركز ممتاز، تمركز دفاعي جيد جدا لفريق الكوت، وبالتالي هذا ما يعني يشكل مهمة صعبة جدا أمام فريق بلدية البصرة للعودة وتسجيل الأهداف. هذا الموضوع صعب لاحظ كما شاهدنا، ولكن أيضا الصافرة موجودة، ومخالفة أخرى لمصلحة بلدية البصرة، لعبت بشكل سريع من هناك على الجوانب، يندفع للأمام، ولكن مخالفة أخرى يحصل عليها بلدية البصرة صاحب الدار، يلعب الكرة أمامية، عادة سريعة، فاست بريك، هجوم يأتي لمصلحة فريق الكوت، مناولات، الله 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 يا حسين علي حمزة، هدف يسجل بشكل ممتاز ورائع من خلال هذه الكرة الجميلة. هذا ما يميز الكوت في هذا الموسم، من خلال هكذا ألعاب، من خلال هكذا حركات، من خلال هكذا تفوق، من هكذا مناولات، وهكذا ارتداد وفاست بريك كان مميز وجميل على ما شاهدناه من خلال هذا اللقاء، وكل شيء جميل، وهدف إذن يسجل لمصلحة فريق بلدية البصرة، يريد العودة من جديد للأمام، يحاول للأمام ويسجل، هدف لمصلحة فريق الكوت. أفضل أحسن عطفا على ما نشاهده خلال هذا اللقاء. مناولات، ما زلنا أيها الأحبة متابعي قنوات شبكة الإعلام العراقي، وهذا النقل الحصري لدوري النخبة العراقي لكرة اليد لمشاركة 10 أندية طبعا بعد انسحاب طبعا نادي الناصرية في موسم 2025-2026 الدور السادس. ديالا انتصر على نفط البصرة، مواجهة بين الحشد وكربلاء، والآن بلدية البصرة مع الكوت، والتفوق واضح لمصلحة الكوت من خلال هذه المواجهة. أيضا الجيش مع نفط ميسان، والسليمانية مع الفتوة في هذا الدور. للأمام يحاول فريق الكوت، مناولات، يريدون أن يسجلون من خلال هذه المواجهة، ولكن الكرة مرت، عادت سريعة لمصلحة فريق بلدية البصرة.
بلدية البصرة بعد الهزائم الذي تلقاها من المباريات السابقة، 4 هزائم وانتصار وحيد لبلدية البصرة. يعني فقط في الدور الخامس تمكن بلدية البصرة أن يحقق فوز على فريق الفتوة 26 مقابل 25 في الدور الخامس الماضي. ولكن على الجانب الآخر الكوت يعني في الدور الخامس لم يلعب، كانت مباراة مؤجلة مع الجيش، ولكن في آخر 3 مواجهات أو آخر 3 مباريات للكوت كان قد حقق فوز وانتصار. يعني من خلال الدور الثاني فاز على الفتوة، الدور الثالث فاز على كربلاء، الدور الرابع فاز على نفط البصرة، ولن يقترب من تحقيق انتصار رابع على التوالي بالنسبة لفريق الكوت في الدور السادس. من هناك للكوت، ولكن فريق الكوت يحقق أفضلية وتقدم واضح من خلال هذه المباراة، من خلال هذه المواجهة. هذا ما نشاهده وهذا ما نتابعه من خلال هذا اللقاء. 24 مقابل 12 لمصلحة الكوت. خمسة دقيقة من تتابع وتشاهد، والتفوق لمصلحة فريق الكوت. طبعا حامل اللقب الحشد لديه 9 نقاط. ديالى حقق فوز اليوم وصل إلى النقطة 12، والكوت إذا فاز اليوم أيضا سيصل إلى النقطة 12، وبالتالي الآن هو أصبح ينافس طبعا الجيش أيضا. طبعا عنده انتصارين بالنسبة للجيش، 6 نقاط، عنده 6 نقاط الجيش. نفط البصرة لديه 6 نقاط، كربلاء لديه 6 نقاط، والفتوة لديه 3 نقاط مع السليمانية وبلدية البصرة. وفي المركز الأخير نفط ميسان في المركز العاشر ب0 من النقاط بالنسبة لنفط ميسان. ولكن بالنسبة للكوت الفريق الذي ينافس في المراكز المتقدمة هذا الموسم. كرة مرت إلى الخارج للأمام، ولكنها غادرت. عادت لمصلحة بلدية البصرة. هسه نشاهد عودة، رغم أنه الفارق أكثر من 10 أهداف، تقريبا 12 هدف الفارق بين الفريقين، حيث يتمكن بلدية البصرة من تحقيق هذا الشيء من خلال الدقائق القادمة من هذا اللقاء. نشاهد ونتابع لفريق بلدية البصرة في قاعته صاحب الدار ماذا سيفعل من خلال هذا اللقاء. سنشاهد ونتابع، ولكن الكرة لعبت بشكل سريع وهدف هدف يسجل لمصلحة الكوت. فاست بريك بشكل سريع، هذا ما يفوق وهذا ما يجعل فريق الكوت متفوقا من خلال هذا الموسم، متفوق بشكل واضح. الكوت لديه إمكانية أن ينافس ديالى والحشد ونفط البصرة أيضا على صدارة الدوري العراقي لكرة اليد، ومزيد من المتعة والإثارة في دورينا. مناولات مستمرة، بلدية البصرة يبحث ويحاول. لاحظوا شاهد يعني الحائط الدفاعي المميز والتمركز والرقابة السريعة واللصيقة لفريق الكوت.
من خلال هذا اللقاء. كرة من جديد بلدية البصرة في هذه الدقائق، ولكن من موسى الكاظم. موسى الكاظم يبحث، كرة عادت سريعة، فاست بريك يحاول فيها، ولكن عادت سريعة من جديد وهدف. هدف يسجل عن طريق حيدر جعفر، يسجل بهذه الدقائق، هدف يسجل لمصلحة بلدية البصرة بشكل ممتاز، سجل، وبالتالي لكن يبقى التفوق لمصلحة الكوت. 26 مقابل 13، 26 للكوت، 13 لبلدية البصرة. وصلنا للدقيقة 17، أكثر من دقيقة 17 في الشوط الثاني. سنشاهد عودة لفريق بلدية البصرة من خلال هذا اللقاء. دورينا فيه إثارة أكبر. طبعا نذكر أسماء الطاقم التحكيمي: أمير غانم وحسين علي حكام في هذا اللقاء، بينما زينب فليح وروان حيدر حكام الطاولة، وأيضا المشرفين تحسين دحلوس وهشام عباس من مدينة البصرة المشرفين. كرة عادت للدوران، هي حائرة بين أيادي لاعبي الكوت الذين يحققون تفوقا واضحا من خلال هذه المواجهة ومن خلال هذا اللقاء. هذا ما نشاهده ونتابعه. ماذا سنشاهد من خلال الدقائق القادمة؟ المزيد من المتعة والإثارة، وركلة، رمية جزائية للكوت، وهدف. هدف يسجل. رمية جزائية نفذت بشكل صحيح وبالشكل المطلوب لفريق الكوت. الآن عاد من جديد بلدية البصرة، يريد أن يعود، ولكن كرة كانت فيها مخالفة. رمية لعبت بشكل سريع من جديد، يريد يبحث، يحاول، مناولات، يا سلام، للأمام. التفوق يبقى لمصلحة الكوت، لكن الانتظار والتأمل والصبر لبلدية البصرة. هل سيعود؟ والكرة مرت على بلدية البصرة. قادر أن يعود، قادر أن يسجل، ولكن الكوت يعني يملك حائط دفاعي ممتاز. نبقى نشاهد ونتابع. هنا تايم اوت، وقت مستقطع، لكن دعونا نتحدث عن مباريات ونتائج مباريات دوري النخبة العراقي في هذا الموسم. طبعا الدور الأول شاهدنا طبعا انتصار للحشد وللجيش ولكربلاء ولنفط البصرة ولديالى، بينما في الدور الثاني شاهدنا انتصار للسليمانية على نفط البصرة، وشاهدنا انتصار للجيش ولديالى وللكوت وللحشد، بينما في الدور الثالث شاهدنا انتصار للجيش على السليمانية 31 مقابل 28، وأيضا شاهدنا انتصار للكوت على كربلاء 30 مقابل 20، انتصار أيضا للفتوة على نفط ميسان، انتصار لديالى على بلدية البصرة، وأيضا انتصار للحشد على الناصرية. بينما في الدور الرابع
شاهدنا انتصار للكوت على نفط البصرة، وانتصار لكربلاء على نفط ميسان، وأيضا انتصار لديالى على السليمانية، وأيضا انتصار للحشد على بلدية البصرة 32 مقابل 16. التفوق كبير وفارق كبير أن تشاهد الحشد يحقق انتصار بهذا الرقم 32 مقابل 16. أيضا شاهدنا مباراة كانت جميلة، الفتوة فاز على الناصرية 26 مقابل 24، هذا طبعا في الدور الرابع، وهي طبعا آخر مباراة يعني لعبها نادي الناصرية. لكن الدور الخامس نفط البصرة فاز وانتصر على نفط ميسان، وأيضا الفتوة حقق انتصار على بلدية البصرة. هدف إذن يسجل لمصلحة الكوت بهذه الدقائق. طبعا الناصرية انسحب في الدور الخامس، كانت مواجهته مع كربلاء، ولكن لدينا مباراتين مؤجلتين في الدور الخامس، الحشد مع السليمانية والجيش مع الكوت هنا. لكن في الدور السادس قبل هذا اللقاء شاهدنا انتصار لديالى، والآن تفوق واضح للكوت. ولدينا أيضا هناك مباراة جميلة وكرة أيضا جميلة، الكرة أيضا كانت هذه رائعة، سجل من خلالها بلدية البصرة، يريد العودة. الله، هذا فاست بريك، هذه كرة سريعة سنشاهد هدف فيها. الله على التصدي، الله على التصدي، تصدي مثالي وجميل ورائع وحماسي. هذه الدقائق كانت مثيرة، كانت جميلة، أتمنى أن تبقى كل دقائق المباراة بهذا المستوى من الإثارة والمتعة. هذا ما نريده، هذا ما نريد أن نشاهده دائما في دورينا، دوري كرة اليد، دور النخبة العراقي. البطاقة الحمراء، البطاقة الحمراء بهذه الدقائق. نعم، البطاقة الحمراء نشاهدها تظهر في هذا اللقاء، ولكن لو تحدثنا عن البطاقة الحمراء متى شاهدناها، طبعا البطاقة الحمراء شاهدناه في يعني الدور الرابع، أيضا كانت هناك كارت أحمر، والآن نشاهد كارت أحمر أيضا من خلال هذه المواجهة. زلنا أيها الأحبة مشاهدي ومتابعي قنوات شبكة الإعلام العراقي، الكوت يسجل أفضلية واضحة على بلدية البصرة من خلال هذا الدور السادس من دورينا، دوري النخبة العراقي لكرة اليد. نفس هذا التوقيت الحشد مع كربلاء أيضا مواجهة جميلة، وقنوات شبكة الإعلام العراقي مستمرة بنقل الأحداث الرياضية. لدينا طبعا دوري كرة الطائرة، أيضا لدينا كرة الصالات، وأيضا اليد أمامكم، وأيضا القدم. من خلال دورينا شاهد بعض المباريات تكون جميلة حقيقة في دوري كرة اليد. المباراة اللي قبل هذه المواجهة كانت مباراة جميلة بين ديالى ونفط البصرة. هنا من جديد، والله الله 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 على كرة رائعة وهدف، هدف إذن يسجل لمصلحة فريق الكوت بتسديدة رائعة سجلت عن طريق رائد عبد زيد، كانت بتسديدة مثالية من خلالها هز الشباك. الآن مناولات، كرة عادت، مناولات للأمام على الجانب، يبحث ويحاول، ولكن رمية ركنية لعبت بشكل سريع. من جديد يبحث يحاول، الصافرة موجودة، المخالفة حاضرة، بلدية البصرة والتغطية الدفاعية حاضرة. الله على خطف الكرة بشكل ممتاز، وهدف هدف هدف هدف. الله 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 على الكوت،
على ما يقدمه من خلال هذا اللقاء. 30 نعم 30 وصلوا إلى النقطة للهدف، عفوا الهدف ال30 بالنسبة لفريق الكوت. تفوق واضح لهذا الفريق على ما يقدمه في هذا اللقاء من جاسم حيدر، موسى الكاظم، زيد الجعفر، بينما هنا وقت مستقطع، تايم اوت، والتفوق لمصلحة الكوت في هذا اللقاء خلال هذه المواجهة. هنا هذه المواجهة وفي هذه القاعة التي تحتضن هذه المواجهة وهذه المباراة الجميلة على ما نشاهده بالنسبة لفريق الكوت من خلال هذا اللقاء. 16 أو نسبة 30 مقابل 14. يا من تتابع وتشاهد هذه المواجهة بين الكوت وبلدية البصرة. طبعا أغلب عناصر بلدية البصرة يعني أغلبهم عناصر شابة، ولكن يعني لديهم يعني لاعبين اثنين خبرة. هذه النتيجة واضحة، الكوت 30 بلدية البصرة 14. وصلنا إلى الدقيقة 23 و22 ثانية. وأيضا طبعا نتحدث عن بعض الأسماء التي لعبت في منتخب الناشئين لكرة اليد. نتحدث عن موسى الكاظم ومحمد باقر علي وجاسم حيدر ومؤمل رؤوف. هذه الأسماء التي يعني لعبت مع منتخب الناشئين بالنسبة للعناصر المتواجدة مع فريق بلدية البصرة. ولكن على الجانب الآخر يعني الكوت يتحضر بشكل ممتاز جدا، ويريد أن يعني يصل إلى المراكز المتقدمة في جدول الترتيب، ويريد أن ينافس على صدارة الدوري مع الأسماء والأندية الأخرى التي هي لا شك أنها قوية. تحدث عن الحشد، والله الله على الكرة ولا زالت في الميدان، وهدف هدف يسجل. حيدر جعفر هو من سجل يصلون إلى الهدف 15 لمصلحة بلدية البصرة. كرة من جديد عادت، مناولات مستمرة لا زالت من محمد وزير. وهنا الله هدف يسجل، هدف إذن يسجل لمصلحة فريق الكوت بهذه الدقائق. كرة على الجانب لا زالت هنا، الله على تصدي ممتاز، ولكن يبدو فيها رمية جزائية لمصلحة بلدية البصرة. على التنفيذ موسى الكاظم، وهدف يسجل عن طريق موسى لمصلحة بلدية البصرة بهذه المواجهة بهذه الدقائق. من هناك على الجوانب لمصلحة فريق، هدف يسجل لمصلحة فريق الكوت. هدف سجل عن طريق مصطفى. من هناك والتفوق يبقى مستمرا لغاية الآن. لم يتمكن فريق بلدية البصرة من معادلة النتيجة أبدا. تفوق كبير وواضح، وهذا ما نشاهده مع بداية اللقاء. شاهدنا يعني أهداف كانت سريعة لمصلحة الكوت، وهذا جعله متفوق من خلال هذا اللقاء. وكرة أمامية ومناولات مستمرة على الجوانب على الأطراف، يريدون أن
بالنسبة لبلدية البصرة، يبحث عن عودة أمام فريق الكوت، الفريق الذي يبدو قويا في هذا الموسم ويشكل يعني خطر أيضا على فريق الحشد وعلى ديالى، ويبدو منافس على المراكز المتقدمة في جدول الترتيب، ولكن أيضا لازلنا ننتظر الكثير والمزيد والمزيد في هذا الموسم، موسم 2025-2026. كرة لا زالت من جديد لعبة أمامية، وهذا هدف، هذا هدف، نعم هدف، هدف يسجل كرار مكي، كرار مكي يسجل هدف لمصلحة فريق الكوت بشكل ممتاز ورائع. الكوت واضح تفوق الكوت من خلال هذا اللقاء. مناولات للأمام، حاول الله على التصدي، تصدي ممتاز. كرة من هناك وهدف، إذن هدف يسجل لمصلحة بلدية البصرة، يقلصون الفارق من جديد. الآن مناولات، الأسماء المتواجدة كرار حمود ومحمود عبد الزهر المتواجدة في فريق بلدية البصرة. من هناك أحمد حسن وهذا محمد وزير من هناك على الجانب، وهدف، هدف إذن يسجل بهذه الدقائق فريق محمد وزير. كرة لا زالت من جديد، ولكن كرة خاطفة وسريعة. هذا هدف، هذا هدف كرار مكي يسجل هدف لمصلحة الكوت. الفارق أصبح كبيرا يا بلدية البصرة. الكوت يسجل أفضلية واضحة من خلال هذا اللقاء. هذا ما نشاهده وهذا ما نتابعه من خلال هذه المباراة. كرة من جديد من هناك، عادت سريعة لمصلحة الكوت. الله، أراد أن يسجل هدف بطريقة جميلة اللاعب الكوت أحمد حسن، ولكن كرة كانت خاطئة. وهنا هدف يسجل بشكل جميل لمصلحة كرار حمود لبلدية البصرة، ولكن هنا العودة سريعة وهدف آخر، هدف يسجل عن طريق محمد وزير. الأهداف صارت سريعة في دقائقها الأخيرة وفي لحظاتها المثيرة. هذا ما نشاهده من خلال هذه المباراة ومن خلال هذه المواجهة. كرة من جديد لمصلحة فريق بلدية البصرة. يا سلام، كرة خاطفة سجل من خلالها فريق، لكن هنا الكوت باندفاع سريع يريدون أن يحسمون المباراة بفارق أكبر من الأهداف، وهذا ما حصل وهذا ما يحدث. يسجل فريق الكوت هدف آخر، هدف يزيد من الفارق الكبير بين فريق الكوت وبلدية البصرة. وخلاص هي اللحظات الأخيرة تبدو مثيرة، تبدو جميلة، هدف بهدف وفرصة بفرصة. كرة للأمام، تفوق واضح وكبير للكوت على فريق بلدية البصرة في هذه المواجهة، 37 مقابل 19. إذن أيها الأحبة مشاهدينا في كل مكان، هذه هي النتيجة أمامكم، انتصار لمصلحة الكوت. مبروك لجمهور الكوت هذا الفوز الرائع من خلال هذا الدور. إذن أيها الأحبة تقبلوا تحياتي يوسف جميل، ألتقيكم في مواعيد رياضية قادمة. إلى ذلك الحين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.